ليش بس أنا بشتغل بالبيت وأنتي ما بتعملي شي؟ ليش بس كل شي علي أنا وأنتي ما بتعملي شي؟ أنا بكون مشغولة بالتليفون ومع رفقاتي. مشغولة بالتليفون ورفقاتك؟ ايه، وشو بيصير يعني؟ شو فيها مثلا؟ كيف يعني شو فيها؟ أنا طول الوقت عم بشتغل بالبيت وأنتي مع رفقاتك وبتقولي لي شو فيها؟ ايه، بس أنا كمان هيك اسمي مشغولة. يعني مثلي مثلك أنا مشغولة بالتليفون ومع رفقاتي وأنتي بشغل البيت، صح ولا لا؟ يعني هيك صرنا أنا وأنتي متعادلين. شو جابني اشتغل يعني؟ كيف يعني شو جابرك؟ أنا أختك الصغيرة وعم بشتغل وبتقولي لي شو جابرك يا كلبة؟ انتي الكلبة، يعني شو جابني اخرب مناكيري؟ ما بدي ضيع وقتي مع وحدة مثلك يا حمارة تضربي. أنا قلت لك تشتغلي معي بالبيت بس ما قبلتي. هاد مصيرك يا حمارتي. ما تحاولي تفكي حالك يا جحوشتي. خنقة ولا كهربا؟ ما شبك عم تنبحي مثل الكلاب؟ شو رأيك اخنقك ولا كهربك أحسن؟ ولا خليكي تموتي هون؟ لا، خليني كهربك أحسن شي، هيك بستمتع أكتر. شو رأيك؟ عجبك اللي قلته ولا لا يا كلوبتي؟ هلأ رح خلي هالكهربا تتسلى معك. رح قتلك هلأ.